يلا عاود عاود نايف نيت من تما. زوينة الزلزولي، كاينه كاينه كاينه، هادي ما تضيعش. Oui، حنا راه رجعنا addicted to goals، رجعنا خصنا البيوت بزاف. دابا حنا رابحين ب2-0 وتنحس براسي مستريسي بحال مغلوبين، محمقينهم. البيت جاي جاي، دابا خصو يجي. بقى ضاغط والو ما يتنفش. الضغط بادي، الضغط ديال البيت دابا. ناضيه مزراوي ناضيه. دابا شي بيت في هاد الدقيقة الاولى مع الضغط هذا مشاو فيها مساك، ولا عزاء للحاقدين. يلا مرابط، اليوم خصك تكون خفيف، لعبها بالزربه. ابراهيم مشات ليه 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 ليه، راه دار l'appel de balle ليه. اوبو، ضاغطين ضاغطين، ولكن خصنا بيت، خصنا بيت. خصو غير يجي بيت يحل القفوله كاملين. انا الصراحة تنفضل تيرغالين دابا في هاد الوقيته هادي على هاد الماتشات اللي تيدير دابا سفيان امرابط. صراحة خفيف. اليوم المونديال اخي والد، اليوم ولا عزاء للحاقدين. ودابا شنو؟ مشات طنزانيا، بقاو طنزين معاها مده طويله. يلا عاود عاود نايف نيت من تما. زوينة الزلزولي، كاينه كاينه كاينه، هادي ما تضيعش. Oui، محمقينهم. البيت جاي جاي، دابا خصو يجي. بقى ضاغط والو ما يتنفسش، ما يتنفسوش، ما يتنفسوش الدراري، ما يتنفسوش. ما نرجعوش كره اللور كاع. اوب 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 اوب، صفرا، جباد الكارطون مزراوي. ان شاء الله سلامات. انت ميكنا على الحاج مزراوي، الله يرحم لك الوالدين. اما نصيري اما الياميق اما قرد، كلهم طوال تما. بالعمري كلهم طوال. مدرب ديال تنزانيا سميتو مروكو، هو اللي جا مورا داك خايب السمية ديال الهكاويين اللي كان تيدربهم من قبل. عندك بالعمري تخرج، برافو. يلا زلزولي، يلا حركنا حركنا، خصنا بيت صاحبي، بدينا تنمرضو. اوه زقلها زقلها الخنوس، كان خصك شوية الطولة. معليش، ما كاينينش فرق صغيره، ما كاينش منتخبات صغيرة في افريقيا. ترى ملي تيلعبوا معاك تيديروا واحد النفس ما كايناش. كره دايرة ما شاء الله مزيان، كره دايرة مزيان، ولكن ما كايناش النجاعه. وهنا تيخصك ضروري الاستعانة بالمهارات الفردية ديال بعض اللاعبين اللي تيكون عندهم ديك الميزة نتاع تيدريبليو يدخلوا. تيلعبوا قاسحين بزاف، تيلعبوا قاسحين بالجهد. تسير يا الكره صاحبي، انت مالك؟ هذه هي افريقيا، كلشي غيدير لك الطوبيس، كلشي غيدير لك الطوبيس. ما تلعبش كره، انت خصك تلقى الحلول، والحلول تيجي واما بالضربات الثابتة اما بالمهارات الفردية، وحده فيهم. ما تبقى هكا المثلثات والبناء من الخلف وداك الشيء ما غتوصلش. دايرين لك طوبيس. قالوا 12 الماتش دابا ملعوب في المغرب هاد التصفيات نتاع كاس العالم، 12 الماتش وكاملين ملعوبين في تيرانات اللي اصلا ما كاينينش تقريبا في كاس افريقيا، ولا شي وحدين منهم غيكونوا في كاس افريقيا. جيبوا لنا بيت، قلنا بيت. لعبه اثيوبيا ومصر، ولعبه اثيوبيا عاوتاني وجيبوتي. مشات له، برافو برافو السيباري، برافو السيباري طلع. ولعبه افريقيا الوسطى ومدغشقر، ولعبه عاوتاني افريقيا الوسطى هي ومالي، ولعبه جزر القمر هي ومالي، وعاود لعبه مع تشاد، ولعبه البوروندي هي والكوت ديفوار، وعاوتاني لعبه البوروندي هي والسيشل، ولعبه مدغشقر هي وغانا، والنيجر هو والمغرب، والمغرب وتنزانيا، وبوركينا فاسو هي وجيبوتي. والله يتزقلونا بالله، من اول فرصة وصلوا لل poteau قربوا يماركيو. الله يتزقلونا بالله. شوف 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 شوف، الحمد لله انها دازت سلامات. شتي هذه هي كره، الا ما بغيتيش تماركي غتعاقبك. انا كنت نتسنى صراحة نشوف الهلالي بلاصة الياميق، حيت الياميق شوية ما عندوش ديك ال précision، تيجيبهاش لاصقه اللاعب في الرجل. اوه ها هما بداو تيزعموا، ها هما بداو تيزعموا، ها هما بداو تيزعموا. شتي ها اللي قلنا، جوج ديال المحاولات في même pas 2 دقائق. وهادشي علاش انا ما تنحملش داك اللعب ديال الاداء، هادشي علاش انا تتعجبني الواقعية. زعما ما عنديش انا المشكل في ما نلعبش مزيان، انا المهم عندي هو ناخذ 3 points، هو نربح. وكاين جماهير اللي عزيز عليهم spectacle ويشوفوا ال dribblage ويشوفوا دوك les passes courtes. ديال خصنا دابا هنا بن الصغير، بن الصغير تي pénétrer، تيدخل. يلا ابراهيم تما، ما تضيعش هادي، ما تضيعش، ما تضيعش الدراري، والله تحشومه عليكم بالله. زلزولي، والله تحشومه عليكم الدراري. ابراهيم درتي كلشي يا صاحبي، تلقاها بالزربه. برافو، تنضغطوا على حامل الكره بالزربه تتمشي له، ولكن من الفرص القلال اللي تيوصلوا عندنا لل carré تيشكلوا خطوره. حتى ادم ازنوك تنتسناه زعما بلاصة بالعامري، واخا بالعامري حتى هو ناضي، ولكن ادم ازنو حتى هو عنده تيعرف يدريبلي، تيعرف ي pénétrer، تيعرف يتوغل، تيقصد حتى هو. وخاصنا الرحيمي حتى هو، خاصنا حتى الرحيمي يدخل، غير ما يلعبوش في نفس ال poste اللي لعبوا فيه المرة اللي فاتت. رحيمي حتى هو marqueur. النصيري puisque ما تنلقاوش اللي، ما عندناش اللي يعطيوه كره في الراس، ما مستافدينش منه à part انه ضاغط. والناس اللي تيقولوا الركراكي اش غيدير دابا الركراكي، شو شحال من فرصة كريينا، شو شحال من مرة وصلنا لل poteau وما ماركيناش، اش غيدير الركراكي؟ غيدخل يماركي هو؟ عنده حاجة وحده، هو يدير des changements ويدخل لنا الدراري اللي شوية عندهم مع ال dribblage وتيقصدوا. وخاصنا رحيمي، خاصنا رحيمي تما. وبانت بلاصة الكعبي بصراحه، كاينش اللي فيني كره، اش دير له؟ واخا دير الاستحواذ وتبقى شاد الكره النهار كامل، والو، استحواذ سلبي. زوينه، حتى التسديد من بعيد حل من الحلول، حتى واحد ما تيرا، حتى واحد ما هدد المرمى. واخا كانت المفروض تكون اكثر من 4 دقائق، راه جوج ديال اللعابه طاحوا وخدينا بزاف ديال الوقت، كانت تكون 7 بعدا ديال الدقائق ولا 8 دقائق. تسالا première mi-temps 0-0. خاصنا اليوم ضروري ندوزو الميريكان والمكسيك وكندا، كاس العالم 2026. تلاقاو في ال deuxième mi-temps. ال deuxième mi-temps بدا. يلا الدراري، يلا ما نطيحوش ال moral. وليك انت هاد بنقول اكثر من راسي، شوف كون ماشي العواشر كون سبيتك. شوف شوف قلة الترابي، شوف قلة الاحترام، شوف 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 شو كي داير له، شوف ها. شوف ليك بنادم كي تيفكر، شوف ليك شي غير على ديك اللقطة بوحدها خصهم ياخذوا شي باكية ديال البيوت. الا ما جاوش البيوت راه مشكله، مشكلة كبيره. تنضيعوا بزاف، تنضيعوا بزاف. النصيري ما نافعناش باش نبقاو نلعبوا على الاطراف ونبقاو زعما نحاولوا نستدرجوهم باش نرميوها للنصيري، ما يمكنش. دابا هادو بقوة هاد الاستبسال اللي فيهم، شي نخشيو لهم البيت الاول يتحلوا. assist ناضي ولكن ما وصلش للنصيري. يلا الخنوس، الله يحفظك، بيت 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 ان شاء الله، بيت ان شاء الله، بيت ان شاء الله، بيت ويا بيت. الله يرحم لك الوالدين اقرد العز، دابا غيتحل اللعب. برافو الدراري، بيت زوين. ديروا لنا الاعاده، ديروا لنا الاعاده. برافو اقرد، برافو اقرد، واخا prépara عليه اخ الخنوس. برافو اقرد. شي بحال هاد المنتخبات عندك غير الضربات الثابتة ولا المهارات وال dribblage باش يمكن لك تقتحمهم وتدخل لعندهم. اما الا بقيتي تدور كره غتبقى تدورها تما، هما دايرين لك الصفوفات الطوبيسات وغتبقى تدور كره حتى نبقاو حتى السيمانة الجاية ما نماركيوش بيت. خاصنا نبداو نجربو حتى ال tir من بعيد، tirer tirer tirer، ما صدقاتش الاولى، الثانيه، الثالثه، وحده فيهم غتصدق. يلا ابراهيم، يلا ابراهيم، هرب هرب هرب. penalty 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 penalty. برافو حكم، شافها، الحمد لله انه شافها، حيت ما كاين لا فار لا والو. oui بيت كاينه دياز ضروري. علاش سميتو الملكي ابراهيم عبد القادر دياز؟ واخا تبعها الحارس، غير الحمد لله انها كانت بجاد، كانت قويه. قال له افرح يا والد، ما كاينش حاجة سميتها افرح يا والد، واخا يغلبوا ب7، ما كاينش شي حاجة، ضروري ال critique، ما يمكنش. مطرب الحي لا يطرب. صافي، ها هما بداو تيدوخوا، راه داك الزيار الخاوي تمارك عليهم البيت الاول، صافي باذن الله تحلوا البيت، البيت ان شاء الله. هذا ما تعطلوهاش الدراري دابا. بيت اوه لا لا، بيت ولا hors-jeu؟ hors-jeu. انا والله حتى كنت متوقع 5-0، ولكن مع داك première mi-temps اللي شفت دخلنا يشك، ولكن دابا ما نعرف، ما نعرف. كلشي ممكن. الا تحل اللعب غيديو باكية ديال البيوت. بلال الخنوس مقاتل صراحه، من première mi-temps هو مشات له، مشات له، مشات له، ما تخليش. برافو بونو، اول مرة نشوفو بونو، ولكن ما خصناش نخليهم يديروا بحال هاد التسديدات هاد. شو واقف تديرها مرابط تما، هي واقفة صاحبي، رمي غير رجلك. اوه زوينة مزراوي، اوه نقا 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 نقا، برافو امرابط. امرابط دير بحال شي تيتفاكش. المشكل الوحيد اللي رجع عنده في هذه المباريات التالية هي طيح ال rythme. كاين ما عرفتش علاش الركراكي تيعيط للعابه ما تنشوفوهمش، هذه ماشي اول مرة ولا ثاني مرة. كنا بغينا نشوفوا الهلالي ناضي، بغينا نشوفوه الصراحة. اما مازال شمس الدين الطالبي بعدا راه عنده اصابه، هانيه نقولوا هانيه، هو من اللي عنده شمس الدين الطالبي، هو والصحراوي جوجهم عندهم اصابات. ولكن الهلالي عطية غير دقائق. ادم ازنو حتى هو بغينا نشوفوه. سيباري دار ماتش نقي صراحة، ومازال كاينين دراري اخرين غيجيو في les formations الجايين. مازال كاين امير ريتشاردسون، مازال كاين عزوزي، اسامة ترغالي حتى هو ناضي، ما عرفتش علاش ما دخلوش. انا تيجيني حسن دابا بعدا في هاد ال forme، هاد الماتش اللي فات كان حسن من امرابط، ولكن امير ريتشاردسون حسن منهم بجوج في نظري انا. شتي تيوصلوا عندنا مرات قلال، ولكن ملي تيوصلوا تيشكلوا خطورة ديال بصح. يعني عندنا défense ماشي متقوب. بيت من تما، من تما، من تما، فين داخل صاحبي، فين داخل؟ تشوف الشتا ديال بنادم ضربها تما. ويلي ويلي امين عدلي، كاع les repères عندك نتايا مخربقين. انت راك في ال carré يا صاحبي، لعبه غير بشويه، راك في ال carré، انت راك في ال carré. فين من ما فهمتش انا، ما فهمتش. حنا راه رجعنا addicted to goals، رجعنا خصنا البيوت بزاف. دابا حنا رابحين ب2-0 وتنحس براسي مستريسي بحال مغلوبين. منتخب عودنا على النتائج كبيره، ما بقيناش تنشوفوا هاد النتائج الصغار هادو تيمرضونا. تحس براسك بحال الا انت اللي خاسر. هو هرب، هو هرب، هو هرب. برافو نايف، غير بشوية عليك، خرجها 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 اخويا. برافو برافو نايف كاين. ولكن ما بقيناش تنطلعوا ملي خرجوا هما يلعبوا، ما بقيناش حنا تنطلعوا. سالا الماتش الحمد لله، سالا الماتش 2-0، وبهذا غادي نكونوا ضمننا ان شاء الله التاهل لكاس العالم امريكا المكسيك وكندا 2026. وبهذا غنكونوا اول منتخب افريقي وعربي غادي يتاهل لكاس العالم 2026. هادشي اللي كنا تنتسناو كاع، 3 points، ثلاث نقاط مهمه، وهذا ما كان. نتمنى تكونوا استمتعتوا معايا في هذا الفيديو. خليوا لي الاراء ديالكم في les commentaires، تفاعلوا معنا ب like، تفاعلوا معنا بالتعليقات، نحاولوا نغنيو النقاش ونهضروا في كورة، surtout في كوره. تحياتي، الى اللقاء.